ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، الله اكبر، تبارك الله، تبارك الله على المغاربة ديالنا. والله الا فرحانة كريمه، والله العظيم لك اذان. ما شاء الله، تبارك الله على المغرب ديالنا، ما شاء الله. واخا ما حاضرينش، تبارك المغرب. هذا راه الرباط، العاصمه، المملكة المغربية الشريفه، الرباط، الرباط والاسود الاطلس. يا شوف شوف البشر، شوف البشر، شوف يا كريمه، شوفي، تبارك الله. شوف تبارك الله، شوف الناس، شوف. يا الله، يا الله على فرحه، فرحتونا، فرحتوا الجميع الامة العربية والاسلامية. شوف تبارك الله المغرب ديالنا الحبيب، الله ينصرو، الله يحفظه، الله يحفظه من اعداء الوطن، الله يحفظه. شنو كريمه؟ ما شاء الله، ما شاء الله على بلادنا، تبارك الله على الاسود ديالنا الاطلس، تبارك الله على الاسود ديالنا، الله يحفظهم، الله ينصرهم ان شاء الله يا ربي في الكؤوس المقبلة ان شاء الله. تبارك الله. ها هو ولكن هذا كيعجبني هذا اللاعب هذا نتايا، برافو زيد. النصيري وصابر صابر صابر. تبارك الله اللاعبين ديالنا الكبار والطاقم التقني المنتخب. والله تبارك الله على الجو، ما شاء الله، ما شاء الله على فرحة اللي دخلوا على القلوب المغاربة والعربية كذلك. بغيت نقول طاميان. الله يلا على فرحة يا كريمة يا اختي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. برافو، بحال راه ربحتو الكاس. عرفتي هادشي بحال راه ربح الكاس، بحال جابنا كاس كبير، ماشي هذاك الكاس، راه كاس كبير جابوا لنا والله العظيم. شوف شوف هاد شوف هذا غادي، شوف غادي. نعم، خرج من الجمهور. عرفتي راه في قطر راه رحبهم بهم الامير، هذاك الامير قطر رحبوا بهم وكبروا بهم، لان عندنا واش شحال قدهم يا صاحبتي، ما شاء الله. برافو برافو الاسود، برافو. عاشت المملكة المغربية الشريفة، عاشت، عاش الملك ديالنا، الله ينصرو. على فرحة والله العظيم كريمة، ما كرهتش نكون تما ياك ادم، ما كرهتش نكون تما. dommage dommage dommage. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله على الدولة ديالنا، يا الله على المغرب ديالنا، يا الله على الجنود ديالنا، يا الله، يا رب، يا الله، يا رب، يا الله. برافو برافو زياش، برافو حكيمي. لحظة وصول المنتخب ديالنا ما شاء الله، والله العظيم إلا نهار كبير هذا، نهار غليظ، نهار طبوزي، ياك نهار طبوزي هذا، نهار طبوزي أكثر من الكأس. برافو برافو الأسود ديالنا، برافو برافو الأسود، برافو غوات. تعجز الكلمات عن الوصف، وصف ما نتابعه عبر شاشة القنوات الشركة الوطنية إذاعة والتلفزة. احتفال تاريخي، تجمع جماهيري. حاشد وكبير وقياسي يكفي فرض وهذا اليوم من مدينة سلا صوب العاصمة رباط. الصور أمامكم والتعليق على هذه الصور نتركها لكم مشاهدينا. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله على البلاد ديالنا، ما شاء لكم الله. التعليق من خلال ما نتابع في هذه اللحظات التاريخية والجميلة التي نحتفل لحظات بها تاريخية. المنتخب الوطني المغربي. الارجنتين احتفلت بالكاس ديال قطر 2000 وحنا احتفلنا بالقلوب المغاربه. تحليل صادق ورد جماهير. الكاس شتو. عاشق للمتعه وعاشق ما شاء الله، ما شاء الله. الحشود اللي خرجت عن بكرة أبيها. عرفتي راه جاو من المدن الاخرى، مشاو من كازا، من مكناس، فاس، خميسات. عناصر ديال المنتخب. ماشي غير الناس د الرباط وسلا، هادو راه جاو من وبالوفاء المغرب كامل، بما قدموا من طنجه للقويره. بلغوا دور النصف وقد احتلوا الرتبة الرابعة ضمن الكبار. ضمن الكبار. مسابقة كونية اللي هي كأس العالم. هذا حفل رائع تلقائي نتابع فيه ما يقوم به الأمنيون وما يقوم به المنظمون وما تقع، والتعبيرات متنوعة ومختلفة، كلها تحيي عناصر المنتخب الوطني المغربي وتقول ما شاء الله على بلادنا، ما شاء الله. على جنبات الطرق وهذا غيدخلوا القصر الملكي ان شاء الله، غيستقبلوا من الملك. وشوارع سلا والرباط. الآن هذه لحظات تاريخية كنا نبحث عنها لسنوات. اليوم ها هي الآن تتحقق، وها هم يكتبون صفحة أخرى من صفحات التاريخ. هذه الصفحة بعيدة عن الملاعب وبعيدة عن المنافسات، ولكن صفحة ديال الاحتفال، صفحة ديال الابتهاج. نتابع هذه الصور اللي ربما كما قلنا قبل بداية القميص الوطني، هؤلاء اليوم هم سعداء ايضا وسط العناصر ديال المنتخب الوطني المغربي، ومن هنا الذين يتابع ان يحملوا قميص الوطني ويدافعوا عن قميص وطنهم وهم يحملون وطنهم في قلوبهم. هؤلاء اليوم يمكن ان يكونوا ضمن المنتخبات. هذه رسائل معبره، واعيد واكرر، من الرباط الى كل العواصم. والعاصمة الرباط، عاصمة كرة القدم العالمية هذا اليوم، حيث تتجه الأنظار لهذا الاستقبال الجماهيري والشعبي التي تطوف من خلال العناصر الوطني عبر حافلة مكشوفة مختلف شوارع مدينة سلا في اتجاه العاصمة الرباط، ليكون ختامه مسك كما قلنا في هذا اليوم المشهود عبر استقبال ملكي سامي، احتفاء وتقديرا بهذا الإنجاز التاريخي العظيم للمنتخب الوطني المغربي. كما قلنا، الصور أبلغ من أي تعليق في هذه التغطية التي تتواصل في هذه الأجواء الاحتفالية، في هذا المشاركة أحداث مثل هذه الاحتفالية. احتفلوا احتفلوا، الحمد لله، هذا حمد الله كيلعب السعوديه يا الزرايه. الدوريات العالمية. ياك الحمد لله قيله الا ما كاين. مسابقات وكؤوس. شنو نضادر الصفر، هاي هاي. غتبقى افضل مسيره في التاريخ ديالهم هي هذه مع المنتخب الوطني المغربي، افضل احتفاليه. معاكم طبعا. ما نقدرش انا، عندي. رشيد غتهبط نهار 30، نهار 30. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله على العديان. شوفوا يا العديان المغرب، شوفي يا اعداء الوطن، شوفوا شوفوا المغرب ديالنا، شوفوا الاسود ديالنا، شوف زياش، شوف صابر، إيه لا صابر هذا سي، هاي هاي الاسود ديالنا، تبارك الله ما شاء الله، الاسود ديالنا، تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظكم، الله ينصركم. Bravo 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 المنتخب المغربي. ها هو المنتخب، بونو بونو بونو، الحائط الكبير. تبارك الله، المنتخب ديالنا بقى داخل القصر الملكي بالرباط، ان شاء الله غيتستقبل من طرف جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. Bravo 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 bravo، تبارك الله ما شاء الله على المغرب ديالنا، تبارك الله ما شاء الله على المغرب. برافو الاسود، برافو ايه المرابط. Muy bien, muy bien. تبارك الله، برافو المغرب. يا كريمه، برافو برافو الاسود ديالنا، برافو الاسود ديالنا، برافو الاسود ديالنا، برافو. هكاك هكاك المغرب ديالنا الحبيب، ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. شو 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 كاع الديور بالعالم المغربي، الرباط بالراية المغرب، برافو والله على جو كي داير، الله على جو كي داير، الله على جو كي داير، ما شاء الله ما شاء الله. الاسود ديالنا، زياش يا زياش. وهذوك اللي في الوسط ديال اللي في الوسط. ما شفتوش دابا حتى يرجعوا نقولها لك. برافو برافو، تبارك الله ما شاء الله. هذاك هو القجع رئيس الجامعة الملكية لكرة القدم، السي القجع. برافو عليكم، برافو برافو، تستاهلوا تستاهلوا هذا الخير، وتستاهلوا الدخلة، وتستاهلوا كتار. هكاك شطاح مع راسك، هكاك هكاك هكاك. الله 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 على جوياك. كان المغرب كله فرحان، كل شيء بكى، كل شيء فرح، كل شيء ما شاء الله. برافو برافو برافو. هذا اليوم الجميل والمشهود. اكيد، فسنة الرباط والعدوتين. العدوتين. تسكنها الدولة، واليوم تستقبل المنتخب الوطني المغربي بعد هذا الانجاز. ولاحظنا على ان الجماهير تسعى لتقديم كل ما يكون في مستوى الانجاز الذي حققه المنتخب الوطني المغربي. المغربي بالطبع ديالو كيبغي يقدم اشياء رائعه، كيبغي يرد جميل، وهذا هو اللي كنشوفوه اليوم. فهذه صوره تاريخية، هذه صفحة اخرى من صفحات المجد اللي كيعيشها، وهذه محطة اخرى من محطات المسيرة. المسيرة مستمرة، المسيرة لن تتوقف، مسيره النماء، مسيره الانجازات، مسيره التقويه. والمغرب الرياضي اليوم يعيش واحدة من اجمل اللحظات. فيها واحد التربية، الحمد لله. معاهم عاد كنت قاعد معاهم. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. عرفت هاد البلاصة هادي التي تقدم انجازا عالميا يتفاعل معه. يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. سير سير سير. إذا سعادة لا توصف بالنسبة للعناصر الوطنية، متوجهة الآن إلى القصر الملكي العام، حيث سيحظى أعضاء المنتخب الوطني باستقبال ملكي سامي احتفاء وتقديرا بهذا الإنجاز التاريخي العظيم. على جميع الدول بارك الله. العربية، لأن شوف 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 الرباط بالليل، شوف ما شاء الله، يا سلام. لأن المغرب لن هاد الشارع شحال تمشيت فيه ولا؟ سنواصل العمل، سنواصل البحث عن اجتهادات اخرى ومكاسب. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. استاذ ابو سام، انت كتابع هاد الصور هذه، عاصمة رباط، عاصمة المملكة المغربيه. ما نسولكش حيت انت ولد الرباط، غنسول الاستاذ أبو سام. العاصمة من المملكة المغربية الشريفه. مدينة جميله. تبارك الله. بنيتها اوف، التحتية. شو كي دايرين الضواو فيها. كنشوفوا الاصالة والتاريخ. غزاله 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 غزاله، الرباط واعره. وطني في قلبي. المغرب كامل زوين، كامل من طنجه حتى للقويره حتى الكركارات. والجمهور يخرج والشعب المغربي في ربوع البلاد اه، المغرب. يخرج للاحتفال، اشياء في والله الا حيه. شو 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 شو، الشعب المغربي، الجمهور المغربي. كما ذكرت. بلجيكا زوينه، ما جلستش فيها بزاف باش نعرفها. يقولها لهؤلاء الاولاد: شكرا لكم بان ما قدمتموه هناك في الدوحة فتابعناه هنا واحتفلنا به هنا، وكان لا بد من هذه الخاتمه، الخاتمة ان تكون في القصر لدى بين ان يمثل هؤلاء الاولاد بين يدي جلاله الملك الملك. في القصر الملكي. غيستضيفهم الملك، يا سلام، يستقبلهم الملك ديالنا. الله ينصر، الله ينصرو. تاريخيه، لحظة معبرة تزيد تؤكد مدى متانه العلاقة بين الشعب والملك، اي. وتابعوا ما زالت الاحتفالات من ما طرف شاء الله. هذه الجماهير. كنحبوا الملك ديالنا حتى الموت. الذين خرجوا اليوم باعداد قياسيه. كما قلنا، هذه الصور سيتم تسويقها للعالم، خصوصا وانها عبر الراية الفلسطينية حتى هي حاضره في المملكة المغربية الشريفه. الجميع عبر مختلف بقاع العالم، ريبورتاج لقنوات عالمية تسلط الضوء على هذه لا لا، هازين الراية الفلسطينيه. الاستقبال التاريخي الكبير للمنتخب الوطني. ايوا ايوا، شنو؟ من جديد من هذا التشبث وهذا الحب وهذا الارتباط الوثيق للمغاربة ببلدهم وبمنتخب بلادهم. وبملك. اليوم ملك. التاريخي بعدما خطف الادوار. عمرك شفت السبع خايف كيتخلع؟ ولادنا رجال سبوع، رايتنا مرفوعة، المغاربة في la Coupe du monde. يولي جالس ينوم. ايهم ايهم ايهم، زياش. راه مشاو الناس، مشاو. برافو برافو الاسود الاطلس، وليد الركراكي المدرب المنتخب الوطني المغربي، الله يرضي عليك. مرابط، سايس، بونو، برافو. صابر الناصيري ولا صابر بوخلال بوخلال. علاش قدين؟ والله c'est normal نكونوا في المونديال، كنلعبوا دقة دقة وكنربحوا أي فرقة. اها.